المشكله الملاعبي التوانسه الاشكال الكبير في الجمعيات. يعني اليوم ملاعبي لاج دو 23 و 24 يقول لك لا مازال صغير وما عطاه شيء، وحتى كي باش يجي جمعيه يهربوه، معناها يقول له 2 ولا 3 مليون دورو. مش الناس الكل صعيب برشا انه ملاعبي من تونس يمشي اللي كيف في اوروبا بالارقام هذاك علاش ممكن التوجه غلط. هنا لازم تتصلح الفالور نتاعنا. تشوف فيهم براتيكمون مش قاعدين نلعبوا في جمعيات كبار في اوروبا، ما عندناش محمد صلاح، ما عندناش رياض محرز، حتى الملاعبيه اللي ينشطوا في الاوروب في كيبات يا تنافس من اجل البقاء ولا في وسط الترتيب، ويشوف زاد تيتيليرات ولا. اول حاجه معناها il faut savoir comment les clubs ils recrutent en Europe، كيفاش يصير الريكروتمون وكيفاش تصنيف اللاعبين. معناها quand un directeur technique il va demander un poste معين، فهمت كيفاش معناها il pense recruter un joueur. هذه اول حاجه لازم نعرفوها. ثاني حاجه هي لا فالور نتاع الجوور هذاك par rapport au marché tunisien. نحكيو على المارشي tunisien. Est-ce que les joueurs tunisiens ils sont aptes pour jouer en Europe مثلا في الميركاتو hivernal باش يجي؟ est-ce qu'ils sont aptes باش يدخل ديريكت كيما نقولوا en mouvement باش يهبط يلعب؟ ما نجمش un joueur tunisien يهبط يلعب. il faut une préparation du joueur التونسي minimum de 6 mois pour le mettre à niveau par rapport للكاليتي الموجوده غاديك. هذه حاجه. il faut savoir كيفاش تصنف لي جوور. معناها يا ان جوور اتليتيك ويا ان جوور تكنيك. مثلا ناخذ ان اكزامبل نتاع ان جوور تونيزيان مشى يلعب في الشامبيونا اسبانيول اللي هو نو نحكي لوكال، فهمت؟ الجويني نتاع ليسبيرونس مشى يلعب في تينيريف في جزيره صغيره مقابله المغرب، فهمت؟ ليكيب صغيره بورتون معناها مع كل احتراماتي ليه ما كورش، معناها خاطر اتليتيكمون il n'était pas à la hauteur par rapport à ça. اللاعب التونسي بطبيعه الحال معناتها مطلوب نظرا لسرعه التاقلم نتاعو. معناتها تشوف اليوم النجاحات اللي حققوها اللاعبين التوانسه في الخليج. معناتها في السعوديه انا مشيت كنت في السعوديه، معناتها وقت اللي تجي تحكي مع الاهلي ديما يسميوا لك اللاعبين التوانسه. التعامل في الاوروب ماهوش نفس التعامل في الخليج. الخليج حاجته بلاعب حاضر جاهز يلعب تو سويت وقت اللي يجي، دونك هو هذاك علاش يدفع فيه برشا فلوس. الاوروب تخمم في المستقبل، معناتها تخمم باش تعمل كارير في الاوروب. La valeur marchande هي la valeur marchande du marché. Un joueur مثلا tunisien, sa valeur marchande elle dépasse pas les 100 000 euros par an en tant que salaire, pas le transfert pour le club. Transfert pour le club هذيك حاجه اخرى. فهمت؟ نجم ليكيب الاخرى تدفع فيه حتى 5 مليون دورو. فهمت؟ اذا كان راهو فيه à long terme الجوار هذاك ils vont معناها investir de l'argent pour les récupérer après. فما حتى ملاعبي في البطوله نتاع تونس ديباس 1 مليون دورو، فهمني ولا؟ مي مالوريزمون تشوف ممكن حاجه اخرى زاد معناها في تونس طلعت ولاو معناها تسمع ارقام خياليه في جمعيات، ممكن هيك اللي يبخل ملاعبيتنا. لكن اليوم بصراحه ما فماش ملاعبيه اليوم معناها الفالور نتاعو يجي يفوت المليون اورو. الامور التنقلات ولات امور تقنيه، معناتها ما عادش اعتباطيه. ما تنجمش تكذب على الناس تقول له اللاعب هذا يسوى 10 مليار دولار. اليوم عندك ترانسفير ماركت يقيم لك الملاعب، يعطيك شلعب النجاحات نتاعو في لي ترانسفير نتاعو من قداش بدا وقداش وصل، كيفاش طلع كيفاش هبط. اليوم تدخل القيمه التسويقيه نتاعو تعرف دوم بعد التفاوضات على شنو باش ترسي. انا اليوم تدخل على اي ملاعب في اي بلاصه في العالم تدخل يعطيك الفالور مارشاند نتاعو، هذا قيمته السوقيه قداش يسوى. راهو المونطون تاع الترانسفير يتحدد فك النهار يصير فيه المفاوضات، حاجه الجمعيه اللي باش تاخذه ومن بعد حاجه الملاعب للخروج وبعد رغبه جمعيته وانا تفرط فيه. الترجي اليوم جاه انا على عيني تعدى كوليبالي جاه في الصيف عرض بري ب 2 مليون دورو، ترانسفير ديفينيتيف 5 مليون دورو. معناتها تحكي على بري ب 6 أو 6.5 مليار تونسي، وترانسفير كان باش يكون ب 13 ولا ب 14 مليار اكثر ما 5 مليون دورو حوالي 18 مليار. الترجي قال لا حاجتي نتذكر انا معناتها قلت لك الصفقه كنت عندي شويه درايه بها، اداره الترجي قالت لي حاجتنا بالشامبيونز ليغ مش بنبيعوه.